Donc ال moteur لازم يجي باش يطلع الماء ولازمنا الحجر لازمنا نحيوه. عسلامة. عسلامة. أنا عمر التركي، président fondateur تاع 13 Méditerranée. قاعدين نعملوا في l'aménagement نتاع المدرسة هذه. وقت اللي période les visites نتاعنا، on a constaté que المدرسة هذه عندها مشكلة نتاع ماء، عندها source برك نتاع ماء اللي هي السبالة هذيك. جينا عملنا des études عليها وعملنا des analyses، لقينا انه الماء مسخ وصغار معناتها ال risque des infections و risque برشا حاجات. Donc قلنا لقينا الكلاسات هذوما فيهم الميزابات نتاع الماء، قلنا نعملوا لهم regroupement ونوصلوا بهم للماجل نريقلوها. قاعدين نعملوا في ال restauration نتاعو. فما problème اللي الماء هذا لازمنا نطلعوه والاحجار لازمنا ننظفوه. وان شاء الله d'ici ال gouverneur il va nous faire une visite le 4 janvier، déjà باش يصير remise de la charte من ال club نتاعنا. Donc ان شاء الله يكون حاضر باش نطلعوا احنا وال Routard citoyens ويكون ال projet حاضر. اليوم في المدرسة في العطاطشة طلعنا لها، عملنا des visites قبل، شفنا ناقصة برشا حوايج، ما عندهمش حتى مورد نتاع ماء. لقينا solution اللي احنا نعملوا l'installation تاع جعب، نهبطوهم معناتها السطح، نعملوا نزوم في السقية. اليوم الثالث يوم في الخدمة، باش نوريكم واش قاعدين نعملوا. بدينا عملنا نسقنا الشعب، عديناه وصلناه للسقية كما تراو هنا زادا. خدمة les membres وفما هنا زادا صناع قاعدين كما تراو قاعدين يخدموا معاهم les membres زادا. ميرسي، قول merci les membres الكل و bon travail و bon. عسلامة، أنا مكر معالج، trésorier club Rotaract Sfax Méditerranée. Je souhaite bon travail للناس الكل، club قاعدين نخدموا على رواحنا، et bon courage، merci. Bye bye. عسلامة. عسلامة. صادق شيحة، chef protocole Rotaract Méditerranée. والله الخدمة ماشية بالباهي تواتو، مازالت encore الخدمة. والله يعطيهم الصحة les membres الكل، قاعدين نخدموا على رواحنا وإن شاء الله نكملوا فيه صحيح. ميرسي.